اهلا المتميزات، انا عاود وليت لكم فيديو خاص بالعناية بالبشره. جبت لكم واحد الوصفة بزاف شابه اللي هي تفتح البشرة تاعك، حتى تستعمليها للوجه وللبشره كامل الجسم. يعني هذا المنتوج خيال للبشره نتاعك. واسم نحتاجو هاد مسحوق الحنة البيضاء كما هكذا راكم تشوفوا فيه. هذا يتباع من 45,000 حتى 50,000، وفيه بزاف، يعني فيه شحال ما كمية 200 غرام. وهنايا نتوما باش تخلطوه، انا دوك نوري لكم مكون الخلطة هذه. تقدروا تخلطوه بالياغورت الطبيعي ولا تخلطوه بالحليب. انا صراحة نحب نخلطه بهذا سائل، هذا المزيل مكياج، حليب الوجه، حليب البشرة. انا واش نحتاج دوك نوري لكم الداخل كيفاش يجي. يعني استعملته، وشوفوا البنات، هذا كنت استعملته في الفيديو السابق، شو عييت ما نحي فيه، نقشر فيه وما حبش يمشي، باش تعرفوا باللي بزاف شباب. وليو الفيديو اللي قبل هذا وشوفوا المنتوج اللي هضرنا عليه تاع مكياج. هنا ها هو، شوفوا كيفاش تجي الشكاره، شو الشكاره كيفاش تجي. انا هنا دوك نسيي نرفد شوية. انا جبت هذا الطبسي باش ما نوسخش. هنايا نعمرها هذه، ندير واحدة فقط، خاطر نمشي ندير لوجهي، ندير فقط لوجهي واحدة ونخبيو هذه. هنا نجيبو الحليب تاعنا، الحليب السائل، ولا تستعملوا اي منتوج نتوما يخرج على بشرتكم. بصح كي تستعملوا بهذا، هذا حليب سائل وينقي لكم البشرة تاعكم ويرطبها، وريحته تاينك بزاف شابه. اذا هنا استعملت، شفتوني استعملت ملعقة كبيرة من هذه، لكن هنا دوك نديرو الحليب، نديرو نصف فقط، ها نصف الكمية، ونديروها هكذا. خصني القوام يكون شوية ثقيل، ما يكونش خفيف، ولا هذا نزيدو له. نجيبو ال pinceau تاعنا هذا اللي يساعدنا، وكنت هضرت عليه في الركن الخاص بالمكياج. هنا خلطوا مليح، خلطوا مليح حتى تجيكم شوية، في الاول تجيكم شوية قاصحة، لكن خلطوا مليح مليح. من بعد عاد كي تخلطوهم مليح عاد نزيدو. يعني هنايا تدخلنا على حساب، نزيدو نصف واحد اخر، يعني تدخلنا على حساب ملعقة كاملة. دوك هنا نعاود نشوفوا الى نزيدو، خاطر انايا درت ملعقة وزدت عمرتها. شوفوا كيفاش تجي هكذا. وانتوما اذا هنا هكذا شوفوا القوام اللي نتحصلوا عليه، ولازم تخلطوا مليح البنات، غير قعدوا تخلطوا حتى تولي طرية. انا هكذا خصني يعني ملعقة معمره حنة بيضاء مع ملعقة نتاع حليب سائل ولا ياغورت طبيعي ولا فرماج، ولا كل وحده واسم تحب تخلط معاها. تقدروا تخلطوا حتى مثلا هنا تخلطي الكريم مرطب اللي تستعمليه. انا هنايا مثلا ندهن البشرة تاعي، ندير هنايا في اليد وتخليوها حتى تنشف كامل، حوالي من 20 دقيقة حتى نصف ساعة. اذا نخليها تنشف، ومن بعد كي نغسلوها دوك تشوفوا الترطيب والنعومه. نخليها تنشف ونولي لكم. اذا راني وليت لكم وجبت لكم تانيك الطريقة كيفاش نغسلوا الوجه تاعنا ولا البشرة تاعنا كي نديروا لها ماسك، كيفاش نغسلوها. ماشي تغسلوها بالماء مباشرة، نجيبوا هادو كنت هضرت لكم عليهم، هاد البونجات كنت هضرت عليهم في الفيديو نتاع nettoyage de peau، راني درته لكم بالتفصيل، عاود روحوا وليو له. اذا هنا واش ندير، هنايا نجيب مثلا هنايا هادي الماسك تاعنا ولا البشرة تاعنا، نجيبو ونمسحو بهاد الطريقة. شوفوا اذا نمسحو بهاد الطريقة، نعصرو ونجيبو هكذا. يعني انا ما خليتهاش تطول بزاف، بصح شوفوا البياض، شوفوا التفتيح. انا الاضاءة في الغرفة شوية قليله، هي وتنشفوه البنات، شوفوا وتحسوا بواحد الرطوبة. اذا نشوفوا هنايا، هنا بزاف يا البنات واحد الرطوبة بزاف مليحة. bon هنايا راها تبان شوية حمراء يديا بالبرد، بصح نتوما كي تجربوها على بالي بلي تعجبكم. اذا في الاخير نقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء، السلام عليكم.